Les fruits ما كانوش عندي بزاف، خممت قلت نديرهم salade de fruits باش كاع العائلة تاعي تاكل، وكل واحد وكيفاه يديرها. اليوم درتها لكم بطريقتي وبغيت نبارطاجيها معاكم. جبت les fruits اللي كانوا عندي، كانت عندي حبه تفاح، بعويد، ال mangue، kiwi، وزدت زوج حبات banane و les fraises. قطعت كلشي وحطيتهم في saladier وعصرت عليهم نص حبه تاع ليم باش ما يكحلوليش ديك ال banane والتفاح، وزدت مغرفه كبيرة تاع العسل وخلطت كلش غاية باش العسل والليم يدخلوا لي في les fruits تاعنا، وخليتهم على جهة. ومن بعد قطعت les fraises وزدت عليه زوج مغارف تاع السكر كبار وخليتهم 30 minutes باش يطلق داك ال sirop تاعه. وهنا زدت كمية تاع les fraises للخليط نتاع les fruits، وجبت les verrines بديت نحط les fraises هي الاولى، ومن بعد زدت عليه خليط تاع الفواكه وزدت عليه ال sirop تاع les fraises، وزينتهم بحبيبات تاع les fraises مقطعين بهذا الشكل. ومن بعد les verrines واحد اخرين زدت عليهم الياغورت حسب واش تبغي العائلة تاعي، وانتم الا تبغوا الياغورت ديروه. وبصراحة لزوج جاو بنان. هذا الفيديو تاع اليوم، ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner، ونتلاقوا في بنه جديدة وفيديو جديد. سلام.